سلام البنات، كنتمنى تكونوا بالف خير ونتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى تشجيعاتكم وعلى تعليقاتكم الزوينين اللي كتخليو ليا دائما ملي كنزل شي فيديو. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. الفيديو ديال اليوم متنوع غينال اعجابكم. غادي نشارك معكم روتيني ديال هذا الصباح، هذا تنظيف المطبخ. غنشارك معكم طريقتي كيفاش كنحضر واحد الطاجين ديال الدجاج بالبصله والزبيب، كيجي لذيذ ورائع. وغادي نشارك معكم واحد لي طاخت صغار في المول العجيب، كيجيو زوينين بالكريمه ديال الحامض والفواكه. فخليكم حتى لاخر الفيديو باش تكتشفوا كاع هاد الحويجات الزوينين اللي فيه. البنات ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، وبالنسبه للناس الجداد الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي ان شاء الله. على فكره البنات، الفيديو ديال اليوم بتعاون مع الاخت حياه من المغرب. القناه ديالها سميتها حياه فلوق. غادي نخلي لكم الرابط ديال القناه ديالها في صندوق الوصف لتحت باش تمشيو وتضغطوا عليه وتمشيو لعندها تقولوا ليها جينا من عند نزهه. حياه كدير فلوغات، كدير روتينات، مهم كتشارك معكم الحياه اليوميه ديالها في البيت ديالها وحتى خارج البيت. فسيروا عندها، غادي كما قلت لكم غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف وشجعوها وقولوا ليها جينا من عند نزهه. ندوزو دابا باش نبدا معكم الفيديو ديالي انا. كما قلت لكم البنات غادي نشارك معكم الروتين ديالي ديال هذا الصباح في الكوزينه. الحويجات اللي درت، التنظيف الخفيف الظريف اللي درت في المطبخ، وبطبيعه الحال الطاجين اللي حضرت ولي طاخت. فخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. غادي نشارك معكم كاع هاد الحويجات هذه. كيف ما كتشوفوا هنا المعينات ديال الفطور دزت باش نغسلهم ونردهم لبلاصتهم، وندوز مباشره باش نمسح البوطه. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني باش كنظف البوطاغاز، كنظفها بهذا المنظف هذا، كناخذو من ليدل ومتواجد في جميع السوبر مارشيات. بالنسبه للبنات اللي في المغرب راه متواجد في مرجان وفي كارفور. متكون من صابون مارسيليا مكتوب عليه مارسي. زويون البنات، كيحيد الدهون، كيحيد لي طاش البقع. زويون، تقدروا تستعملوه في بزاف، تدخلوه في التنظيف ديال بزاف ديال الحوايج، في البوطاغاز، في الفران، في الحوض ديال المطبخ. تحيدوا به لي طاش من الحوايج. زويون البنات. انا كناخذو من ليدل، تقريبا الثمن ديالو 1 € و50. باش تبقى لكم البوطه ديالكم زوينه ونظيفه، ضروري من مورا الفطور ديروا لها واحد المسيحه خفيفه، من مورا الغداء ايضا واحد المسيحه خفيفه، ومن مورا العشاء عاوتاني الا ما عكزتوش وهذا ديروا لها واحد المسيحه خفيفه. كتبقى ديما محافظه على داك اللمعان ديالها وكتبقى نقيه، وكيبقاو حتى دوك العيون ديال الكاز بحال جدادين. هذا هو السر انا اللي كندير، وكنت شاركت معكم من قبل التنظيف العميق اللي كندير البوطاغاز بالبيكربونات الصودا. غادي نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف باش ترجعوا وتشوفوا كيفاش كنظفها مره في الشهر بالبيكربونات الصودا والخل. هذا هو السر ديال اللمعان ديال البوطه البنات. ما كاينش شي حاجه كثيره، المنظف اللي متواجد بجميع السوبر مارشيات وصافي. وهكا تدويزه خفيفه وكتبقى البوطه محافظه على اللمعان ديالها، كتبقى بحال يلا شريتيها جديده كيف ما كتشوفوا معايا. كندخلوا ايضا حتى في التنظيف ديال الحوض ديال المطبخ، لافابو د الكوزينه والروبيني. كنرش هكا رشه خفيفه وكنحك غير هكا حكه خفيفه بهاد السباتولا هذه ولا هاد الفرشات هذه ديال المطبخ. كنت خديتها من ايكيا بواحد €1، كان سبق لي وشاركتها معكم في واحد المشتريات. صافي كنحكو بحال هكا ولا غير بالبونجا. بزاف البنات سولوني على هاد اللعيبه هذه اللي معلقاها في الروبيني. انا كنت خديتها من ليدل، كانوا نزلوهم شحال هذه تقريبا بواحد €3، وكانوا نزلوهم في الالوان، وخديت هذا اللون هذا البيض والكري. ان شاء الله ملي يعاودوا ينزلوهم نقولها لكم في شي لايف. زوينه، كديري بحال هكا البونجا والشيتا كتبقى زوينه كما قلت لكم بحال هكا. ديما مسيحه خفيفه كتخلي ديما اللمعان ديال الكوزينه والمطبخ ديالكم يبقى نقي وزوين كيف ما شفتوا معايا. زوين هذا المنظف البنات، جربوه. البنات اللي هنا في ايطاليا راه غادي تلقاوه في الليدل، كيدير تقريبا بواحد €1.50. جربوه راه زويون، كيخلي الكوزينه زوينه.
بالنسبه للطويجين اللي غنحضر معكم البنات اليوم ما فيش الخضره، درت غير شويه ديال البصله والزبيب هكا خفيف مع الدجاج. بالنسبه للطريقه ديالو سهله، كاع البنات كيعرفوا يحضروا الطاجين. خديت هنايا الطريفات ديال الدجاج وخديت البصله هكا مقطعه طريفات طوال كيف ما كتشوفوا. درت شويه ديال الزيت الروميه وغادي ندير حتى شويه ديال الزيت البلديه. بزاف البنات غادي يسولوني علاش ما طيبتش في الطاجين ديال الفخار وطيبت هكا في الطاجين ديال الانوكس. انا عندي هذا الطاجين هذا البنات زوين، كاليتي ديالو واعره، كنت خديته من اوشن شي 6 سنين فاتت. صراحه غزاله البنات، كيطيب بحال كطيبي في الكوكوط، ما كيحرق ما حتى شي حاجه. انا كنفضل نطيب فيه الدجاج لانني ملي كندير الدجاج في الطاجين ديال الفخار ما كيجينيش زوين وكيعطي واحد الريحه في شكل ما عرفتش واش حتى نتوما البنات كتوقع لكم ولا لا. فانا كنفضل ندير الدجاج في الطاجين بحال هكا ديال الانوكس، ما كيعطي لا ريحه لا والو، كيجي بنين وزوين. خليوها لي في التعليقات الا كان عندكم هذا نفس المشكل اللي كيوقع ليا حتى انا. كيف ما كتشوفوا هنا غادي ندوز ندير العطريه كيف ما العاده. درت شويه ديال القزبر والمعدنوس مقطعين، درت درس ديال الثومه حكيته، ودابا غادي ندير شويه ديال كيف ما شفتوا معايا ديال سكينجبير. الدجاج كيبغي شويه سكينجبير بزايد، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار. غادي ندير ايضا شويه واحد المعلقه ديال القرفه، حيت كما قلت لكم غادي ندير اليوم الطاجين غادي ما بين المالح والحلو صافي. وغادي ندير شويه ديال الخرقوم البلدي حتى هوايا. نخلي الدجاج والبصله كيتقلاو مزيان ونحركو حتى تدخل هذيك العطريه كامله في دوك الطريفات ديال الدجاج. كيف ما كتشوفوا معايا خليت هذاك الدجاج حتى تقلى هو والبصله. عندي هنايا واحد 3 ديال البصيلات خليتهم منقيين حتى تقلى الطاجين. غادي نقطعهم بحال هكا على شكل دوائر، نحاولوا نفكوهم شويه. غادي نزين بهم الطاجين من الفوق، نديرهم فوق الدجاج كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. كيجيو ملي كيطيبوا كيتعسلوا، كتجي ديك البصله زوينه البنات صافي. وغادي ندوز باش ندير شويه ديال الزبيب حتى هوايا. صافي البنات كيف ما شفتوا من بعد ما غادي نقطع هاد البصيله كامله اللي وريتكم وحليتها بحال هكا بحال الشكل ديال الحلقات، حليتها كامله صافي. غادي ندوز دابا باش ندير شويه ديال الزبيب. غادي نضيفوا القياس على حسب الاختيار ديالكم نتوما. غندير شويه ديال الزبيب من الفوق، كنضيفو مباشره انا باش كيطيب في نفس الوقت مع الطاجين، ما كنخليش حتى كيقرب الطاجين وعاد كنديرو مباشره الزبيب من الفوق صافي. غادي نغطي عليه ونخليه ضروري ما غادي نضيف واحد شويه ديال الماء. غادي نضيف غير الجهد ديال واحد كاس ديال الماء صغير فاش يطيب فيه الدجاج، حيت غادي نخليه على عافيه مهيله حتى يطيب على خاطرو، ما كياخذش الوقت بزاف لان الطاجين ديال الانوكس دغيا كيطيب ماشي بحال ديال الفخار. كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما وجد معايا الدجاج بهذا الشكل هذا. الا كتبغيو الحلاوه بزايد تقدروا ديروا واحد المعلقه ديال السكر من الفوق باش كيزيد يتعسل تعسل هذيك البصيله وداك الدجاج. الا ما بغيتوش تكتفيو به غير بحال هكا كيجي طاجين لذيذ وزوين وخفيف بالبصله والزبيب. كنبغيو نبدلو ديما الخضره، كنبغيو نديرو شي حاجه بحال هكا مالحه وحلوه. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وحتى نتوما تجربوه في البيت. غادي ندوز دابا باش نشارك معكم لي طاخت اللي درت صغار في المول العجيب بالكريمه ديال الحامض، وحتى هما نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. بالنسبه لي طاخت اللي غنحضر معكم اليوم زوينين في المول العجيب، المقادير ديالهم سهله وبسيطه، كيحتاجوش بزاف ديال الحوايج. في المقادير غادي تحتاجوا واحد 2 بيضات صغار بدرجه حراره المطبخ، غتحتاجوا نص كاس ديال السكر سنيده، القياس ديما بالكاس ديال العنبه، نص كاس ديال الزيت النباتي، كاس ديال الحليب، غتحتاجوا 2 كيسان ديال الدقيق الابيض طحين الفورص، ومن طبيعه الحال غتحتاجوا 7 غرام ديال الخميره ديال الحلويات او 2 معالق صغار. الساشيه اللي عندي هنا هاد الخميره راه فيها 15 غرام، غادي نستعمل غير النصف ديالها، تقريبا 7 غرام ديال الخميره ديال الحلويات، واحد الرشه ديال الملح. هادو هما المكونات ديال العجين ديال الكيك.
وبطبيعه الحال غتحتاجوا ليمون ديال المول العجيب هادو الصغيورين باش كنحضروا لي طاخط صغيورين، دهنتهم بشويه الزبده ورشيتهم بالدقيق. يمكن لكم ديروها كيك عائلي في المول العجيب الكبير، راه سبق ليا ونزلت معكم وحده بالكيوي في القناه. صافي غادي ندوز دابا باش نخلط هاد المقادير هادو ديال العجين، البيض مع السكر سنيده مع الحليب مع الزيت. كيف ما شفتوا ما درتش الباتور، درت غير الطراب اليدوي باش خلطتهم. صافي وغادي ندير شويه ديال الملحه. كما قلت لكم ضروري ديروا غير 2 معالق صغار ديال الخميره ديال الحلوه ولا 7 غرام، لانهم ما خصهمش يفيضوا لكم من المول، خصهم يجيو قد مع المول. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا ضفت الدقيق، غنضيف الخميره ديال الحلوه هي اخر شيء ديما في الكيك. هكا غادي يكون الخليط ديال الكيك واجد عندنا باش نوزعوه في هذوك ليمون الصغيورين. صافي البنات من بعد ما وجد عندي الخليط كيجي بحال هكا، ما كيكونش خفيف بزاف وما ثقيلش بزاف. كندوز باش نوزعوه في ليمون اللي سبق ليا كما قلت لكم دهنتهم بشويه ديال الزبده ورشيتهم بالطحين. غادي نفرق هذاك الخليط ديال الكيك عليهم. تقريبا كندير انا هنايا واحد المغرفه صغيره ولا واحد 2 معالق كبار ديال الخليط، ما تعمروهمش حتى الفوق حيت مازال غادي يدخلوا الفران وغادي يتنفخوا. غادي نوزعوا كامل على هاد ليمول هادو. تقريبا هاد الكميه كتعطينا ما بين 15 حتى ل 16 وحده بحال هكا ديال هاد لي كيك صغيورين. ندخلها للفران، ندخلو الفران يطيب على درجه حراره متوسطه مشعله عليه من الفوق ومن التحت، المده تقريبا ديال واحد 15 دقيقه. هكا كيجيو من بعد ما كيوجدوا. كما قلت لكم ضروري ما تكثروش الخميره باش ما يفيضوش لكم. كيجيو بحال هذا الشكل. ملي كنقلبوهم كنحصلوا على داك الفراغ اللي في الوسط كما كتشوفوا معايا. غادي ندوز دابا باش نعمرهم، نخليهم حتى يبردوا ومن بعد غادي ندوز باش نعمرهم بالكريمه ديال الحامض. كما قلت لكم البنات باش ما بغيتو تعمروهم يمكن لكم تعمروهم بلا كريم باتيسير بالشوكولات، الحشوه ديال الشوكولات. يمكن لكم تعمروهم كما اليوم غادي ندير انا الكريمه ديال الحامض. والتزيين كيبقى لكم اختياري اللي بغيتو نتوما تزينوا به. تزينوهم بالفريز دابا موجود في هذا الموسم. انا اليوم غنزينهم بهذا الفروت دي بوسكو اللي كان سبق ليا شاركتهم معكم شحال من مره. كناخذهم من المجمد. عاوتاني عندي شويه ديال التوت البري وعندي شويه ديال الحبيبات الشوكولاته. بالنسبه للكريمه ديال الحامضه البنات انا اليوم جاهزه عندي وسبق لي جهزتها معكم في القناه في فيديو فردي. غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف باش تمشيو وتشوفوها. كتجي لذيذه ورائعه بالنسبه للناس اللي كيبغيو المذاق ديال الحامض وسهله حتى في التحضير ديالها. غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف باش تمشيو وتشوفوها كيفاش كنحضرها في البيت. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا عمرت هادوك لي طاخط كاملين تقريبا درت فيهم واحد 2 معالق حتى ل3 صغارين ديال الكريمه. زينتهم هكا بالتوت البري بالفواكه ديال التوت البري اللي مخلط، هادو اللي كناخذ ديال المجمد بشويه ديال الحبيبات الشوكولاته. التزيين كيبقى لكم نتوما، يمكن لكم تزينوهم بالطريفات ديال الكيوي بالفريز طري بالليمون يعني بالبنان اللي بغيتو نتومايا. صافي كنرشهم بحال هكا بشويه ديال السكر كلاصي باش كنعطيهم شويه ديال الزينه. كيكونوا بحال هكا واجدين للتقديم. دخلوهم الثلاجه وتقدموهم للعائله ديالكم بهذا الشكل هذا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم والروتين ديال هذا الصباح يكون نال اعجابكم واستفدتوا ولو بالقليل. كنشكركم بزاف، ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي. كيف ما ديما في كل اخر فيديو كنقول لكم خليت لكم لهنا وراحه البال حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.